عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة 164، ولا زلنا نناقش ما قاله ولي العهد السعودي محمد بن سلمان عن أكذوبة الإسلام الوسطي. نسأل ماذا تعني كلمة ولي العهد هذا بالعودة إلى الإسلام الوسطي؟ يقول لك الذي كانت عليه السعودية قبل عام 79. أولا عام 79 ده هو المقصود به يعني بداية القرن الرابع عشر الهجري، حين استولى جهيمان العتيبي على مكة، على الكعبة إلى آخره، حركة مشهورة، واضطرت الدولة السعودية إلى الاستعانة بقوات أجنبية أردنية وغيرها عشان خاطر إنهاء هذا التمرد. وهو بقى بيعتبر إن ده يعني خصوصا ما ان هو عاصر بقى قيام ما يعرف بالجمهورية الإسلامية في إيران، فهو بيقول لك ان احنا نرجع الى الإسلام الوسطي الذي كانت عليه السعودية قبل هذا الوقت، يعني الذي كانت عليه السعودية في ايام عبد العزيز آل سعود، وايام الملك سعود والملك فيصل، وطبعا بعد كده الملك خالد اللي هو شهد حكاية جهيمان العتيبي. فمعنى كده ان نحن نتساءل بقى، يعني هل قبل 1979 كانت السعودية دولة وسطية لا تعرف سفك الدماء؟ لا، ده خطأ كبير جدا، لأن مش هنتكلم بقى عن الدولة السعودية الأولى والمذابح اللي عملتها، وده مذكورة بقى في الكتب، كتاب ابن غنام ومذكورة في كتاب ابن بشر، لكن هنتكلم على إقامة الدولة السعودية الراهنة الثالثة عن طريق الإخوان النجديين الذين كانوا يقتلون النساء والأطفال والشيوخ، وكانوا لا يتركون خلفهم رمشا يطرف. هم الذين أقاموا ملك عبد العزيز، ضموا له الأحساء وضموا له كل البلاد، إلى عن الدولة السعودية الموجودة حاليا قامت بسيوف الإخوان وبوحشيتهم. كانوا لا يحتفظون بأسير على الإطلاق، يعني قتلوا النساء والأطفال في الكويت وفي غيرها. هم الذين أقاموا مذبحة الطائف لكي يخيفوا أهل مكة سنة 1924، قتلوا معظم أهل الطائف من النساء والرجال والأطفال إلى آخره. فهل ده بقى إسلام وسطي اللي كان عليه عبد العزيز آل سعود؟ طبعا لا. طيب، حين نشروا الملك فيصل، حين نشر الوهابية في باكستان، وتسبب عن هذا ان باكستان الغربية اللي هي اقرب الى السعودية اصبحت وهابية متعصبة، وباكستان الشرقية اللي هي الوقت حاليا بنجلاديش كانوا ناس بعيد شوية، فكانوا يعني يدينون بالتصوف السني، لكن كانت كل السلطة موجودة في باكستان الغربية، والجيش معظمه من باكستان الغربية، وهم اللي بيحكموا باكستان الشرقية، وأنهم يعتبرون باكستان الشرقية دول كفرة سنيين، مش سنيين يعني مش وهابيين، فقد أقاموا لهم مذبحة قتلوا فيها أكثر من 4 مليون. الوهابية المسؤولة عن هذا. ترتب على هذه المذبحة أن ثار البنغال في بنجلاديش يعني، وعاملتهم أنديرا غاندي، واستقلت بنجلاديش عن باكستان. من المسؤول عن هذه المذبحة؟ الملك فيصل، لأنه هو الذي نشر الوهابية في هذه البلاد. يعني إذن بقى الوهابية حيثما ثارت يسير معها سفك الدماء، ومش ده إسلام وسطي على الإطلاق. الوهابية حين انتشرت في الجزائر ووصل ما يعرفون بالإسلاميين إلى الانتخابات في الجزائر، وقالوا الجزائريين اعتبروا بقى من دلوقتي بقى هتغيروا حياتكم خالص، فالجيش وقع معهم في معركة وحصلت حرب أهلية فظيعة جدا وقتل فيها ملايين. من المسؤول عن هذا؟ يعني ده كله
قبل سنة 79 يعني على حسب ما أتذكر يعني إذا بقى الإسلام الوسطي لم تعرفه السعودية قبل 79. وبعدين طب ما هو جهيمان العتيبي هو تلميذ لابن باز، وهو يعني في رسائله التي عرضنا لها في كتابنا عن المعارضة السعودية في القرن العشرين وناقشنا الرسائل بتاعته، هو بياخد كل كلامه من كتابات ابن عبد الوهاب. يعني إذا ما قام به جهيمان العتيبي هو وهابية 100%. إذا بقى حكاية إن السعودية كانت معتدلة قبل 79، لا، ده خطأ كبير جدا ويدل على جهل فادح. طيب بس هنا بقى مستفاد من ذلك ان من بعد 79 ان السعوديه صلحت؟ لا طبعا. السعوديه بعد 79 هي طبعا التي يعني نشرت الوهابيه في باكستان وعملت تسبب عنها القاعده، وكل ما يحدث ده من اساس نشر الوهابي. و9 10 سبتمبر او 11 سبتمبر وكل المذابح اللي بتحدث حتى الان في أوروبا وفي أمريكا وفي غيرها، ده كله يتو منين؟ ما هو من داخل برضو السعودية. إذا بقى حكاية السعودية لم تعرف فعلا، لم تعرف ما يعرف بالإسلام الوسطي بمفهوم ولي العهد أو مفهوم الناس اللي بيقولوا هذا الكلام. هم متطرفون، هم سفكون للدماء، سفكون الدماء، هذا هو دينهم. أهلا بكم أحبتي في برنامجنا لحظات قرآنية، وفي قناتنا أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن، في كل ما تسألون عنه من أسئلة، في إجاباتنا عن كل ما تسألون عنه. ولا تنسوا المشاركة وأن تقوموا بعمل شير ولايك. وعليكم السلام.